Salut les amis, j'espère que vous allez bien تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. والا كنتي مهتم بالهجره الى كندا دير ابوني ورل الجرس باش يوصلكم الفيديوهات الجداد اللي غادي ندير من مور الفيديو اللي كنت درت على لو كود لا في او كيبيك اللي كنت شرحت فيه شحال من حاجه اللي كنت وريت فيه لو سالير لو لويي بزاف ديال لي زانفورماسيون. من موراها كنوصلوني بزاف ديال لي كيسيون اللي غادي نحاول انني نجاوب عليهم في هذا الفيديو من خلال فيديوهات اخرين اللي غادي نحاول انني نخصص كل موضوع نديرو في فيديو واحد باش نعطيكم لو ماكسيموم دانفورماسيون. بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي نهضر على الاربع طرق للهجره الى كندا، واللي صراحه كنت غادي نقول اسهل طرق للهجره لكندا او لا اصعب طرق للهجره الى كندا، ولكن بغيت نخلي لكم نتوما حسب كل شخص واش طريقه سهله او لا صعيبه. واول طريقه للهجره الى كندا هي عن طريق الدراسه. شنو المميزات ديال الدراسه في كندا؟ لها عده مميزات، واول ميزه ديالها انك كتقوي اللغه الانجليزيه ديالك واللغه الفرنسيه ديالك، كتولي تهضر بهم مزيان. ثاني حاجه هي شهاده التعليم الكنديه واللي مهمه بزاف واللي مطلوبه في جميع البلدان واللي تقدر تخدم بها حتى هي في كندا. الميزه الثالثه وهي خبره عمل. غتقولي كيفاش خبره عمل وانا جاي على الدراسه؟ وي غادي تجي هنايا على وديت الدراسه، ولكن كيحق لك انك تخدم لمده 20 ساعه كل اسبوع واللي كتولي عندك خبره ديال العمل. سطروا ليا على خبره عمل حيت غادي تولي تسمعها بزاف هنايا في كندا. ومن بعد هذا الفيديو غادي نحاول ندير فيديو اخر اللي غادي نبسط فيه الاعمال اللي تقدروا تخدموا فيهم بلا دبلوم وغير 20 ساعه. غتقول لي حتى لهنا بارفي، فهمت غادي نجي عن طريق الدراسه واقتنعت انني نجي عن طريق الدراسه. شنو الشروط اللي خاصني؟ من الشروط ديال الدراسه هنا في كندا مكلفه واحد شويه، وهي خاصك 25,000 دولار لمده سنتين. انا كتقول لي 25,000 دولار لمده سنتين للدراسه. واش داخل فيها الاكل، واش داخل فيها الشرب، المبيت؟ غادي نقول لك لا، 25,000 دولار هي فقط للدراسه لمده سنتين، وللمعيشه تكاليف وحده اخرى اللي خاصك تخلصها. غتقول لي 25,000 دولار بزاف، غادي نقول لك وي 25,000 دولار هو مبلغ كبير، ولكن يستاهل انك تجي عليه وتخلصه باش تاخذ لو ديبلوم ديالك هنا في كندا. بارفي، حتى لهنا 25,000 دولار كاينه. غادي نجي نقرا، ولكن غادي نجيب دراسه كيفاش غادي ندير الاقامه في كندا. بطبيعه الحال كاين شروط باش تاخذ الاقامه الكنديه. باش تاخذ الاقامه الكنديه خاصك تجي دراسه لاقل مده، وهي مده 8 شهور ديال الدراسه واكثر باش تقدر تاخذ الاقامه ديالك. ثاني شرط وهو نوع الدراسه اللي غادي تقرا، فما يمكنش ليك تجي غير باش تقرا اللغه الفرنسيه او اللغه الانجليزيه هنايا، لا خاصك تقرا ماده هنايا باش تاخذ لو ديبلوم ديالك فيها. اون فوا كتسالي الوقت ديال الدراسه ديالك فكيحق لك انك تدفع في بروغرام دو بيرمي دو ترافاي بوست ديبلوم. غادي نخلي لكم هاد اللين لتحت باش تقدروا تدخلوا ليه ديراكت وتاخذوا دي زانفورماسيون اكثر من هذا الشيء. الا قريتي سنه كامله فعندك الحق لاقامه عمل لمده سنه، والا قريتي لمده 3 سنين فكيكون عندك حق اقامه العمل لمده 3 سنين. هذه الفتره فيمكن لك تقدم حق الهجره الداخليه، فكتكون كملتي الدراسه ديالك وكتكون خديتي اللغه الفرنسيه والانجليزيه، فكيكون عندك نقاط كتكون حصلتي على نقاط مزيانه اللي تقدر انك تقدم لا ريزيدونس بيرمانونت ديالك، وكتولي ان شاء الله مقيم دائم في كندا وتقدر تكمل الفتره ديالك وتقدم الجنسيه الكنديه الا بغى الله. ثاني طريقه للهجره الكنديه وهي عن طريق العمل. عن طريق العمل بمعنى انك انت انسان كتخدم في البلاد ديالك، موهوب في العمل ديالك، عندك خبره في المجال ديالك، طايق في راسك، فيمكن لك انك تدخل. كنصحكم بهذا الموقع انديد اللي كيخدموا به في كندا بزاف واللي كيلقاو فيه الخدامين وكيقلبوا الناس على الخدمه فيه. اكثر موقع هو انديد، ولكن كاين مواقع اخرين اللي حتى هما غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف، تقدروا حتى هما تدخلوا تقلبوا فيهم. كيفاش تتقلب على الخدمه في هذا الموقع؟ تدخل كتقلب على وظيفه متناسبه مع العمل ديالك، بمعنى ان رب عمل هنا في كندا محتاج لعمال كتدخل كتقلب على
المجال ديالك، ولكن من الضروري انك تقرا شروط العمل. فكتلقى من الشروط انه كيقبل العمال خارج كندا، يعني مسموح تلقي عمال من خارج كندا. فانت كتكون متيقن من راسك، عارف العمل ديالك، موهوب، فكدير سي في كنديان بمواصفات كنديه وكتدفع عليه. فمنين كيتم القبول ديالك من داك الطرف الكندي كياخد جميع الاوراق ديالك وكيقدمهم للحكومه، واللي هي كتوافق، وهو كيتكلف بالاقامه ديالك وكيجيبك بكونطرا دو ترافاي. غادي تقول لي هاد لو كونطرا دو ترافاي سا مارش با بوكو، ما كتصدقش، بزاف الناس جربوها. فانا كنقول لك لا، اي حاجه كتصدق. ماشي غادي تصيفط مره او جوج المرات وتقول ما عنديش الزهر او لا ما قبلونيش. تصيفط طريقه دائمه انك تصيفط 5 المرات، 10 المرات، 30 مره، علاش لا. او سورتو كنقول لكم هاد الهضره ماشي غير هكاك، ولكن لونطوراج اللي داير بيا كنعرف بزاف ديال الاصدقاء اللي جاو بهاد الطريقه، ما شاء الله دابا 4 سنين وهما خدامين هنايا وقدموا الاقامه ديالهم، وان شاء الله غادي ياخذوا الجنسيه ديالهم. فهاد الطريقه حتى هي فعاله وتقدر تجيبيها. ثالث طريقة وهي الاستثمار. كيفاش طريقة الاستثمار؟ طريقة الاستثمار بالنسبة للناس اللي عندهم مبلغ مالي وباغين يستثمروه في بلد من غير البلد ديالهم. قدم لهذا الاستثمار كتقدم ليه الوزارة العدل الكندية، واللي دايره بروغرام واللي هو بروغرام دو بروبريتير ديكسبلواتون اشتي اون انتربريز اي ديميناجي او كندا. كدير برنامج مذكرة عقد عمل إدارة شركة في كندا. ومن المميزات ديال هذا العقد انك في خلال 2 سنين تقدر تاخذ الاقامه ديالك وتجي لكندا وتجيب الزوجه ديالك، او الزوجه تجيب الزوج ديالها والاطفال ديالك، وكتاخذ جميع الحقوق الكامله ديالك. بمعنى انك تقدر تقري ولادك في مدرسه بوبليك اللي ما تحتاج تخلص عليها مبالغ هائله، واللي كذلك المستشفى كتكون ببلاش بالمجان بالنسبه ليك والزوج ديالك والاطفال ديالك. ولكن لهذا الطريق عندها حتى هي شروط معينه، ومن اهم هاد الشروط هي كيكون عندك مبلغ كافي اللي تقدر تفتح به الشركه في كندا، والخبره الكافيه لهذا البزنس اللي باغي تحلو في مدينه كندا. لفتح هذا المشروع كيخصو يكون كيتوافق، وكتقدموا لوزيره العمل في كندا، وهي كتقدموا لوزيره الهجره. واذا تم قبول المشروع ديالك فكتكمل الاجراءات اللازمه وكتجيب بهذه الطريقه لكندا. فهذا الموضوع غادي نخلي لكم حتى هو لو لينك في صندوق الوصف اللي تقدروا تدخلوا باش تاخذوا دي زانفورماسيون اكثر، حيت كاين في كل طريقه بزاف ديال لي زانفورماسيون اللي ما غاديش نقدر نطرق لهم كاملين. باش ما نطولش عليكم الفيديو كنحاول نعطيك الاهم في هذه الطرق. والطريقه الرابعه هي اونتري اكسبريس. شنو هي هاد اونتري اكسبريس؟ هاد اونتري اكسبريس بصراحه ضروري خاصكم تدخلوا لواحد لو لينك غادي نخليه لكم لتحت باش تفهموه اكثر، ولكن انا غادي نحاول نعطيكم ما امكن من الفورماسيون عليه. فهاد لونتري اكسبريس الا جبتي اكثر من 450 نقطه فانت مؤهل للهجره الى كندا، ومرحبا بك معنا هنا. شنو هي هاد الشروط لهاد الطريقه الرابعه؟ من بين هاد الشروط هي كتدخل كتجمع النقاط ديالك. بمعنى الا كان عندك الا كان السن ديالك ما بين 20 عام و 29 عام فكتحصل على النقطه كامله واللي هي 100 نقطه. الا كان السن ديالك اكثر من 29 فكتبدا تنقص النقط ديالك على حسب لاج ديالك ما بين 20 سنه و 29 سنه وكتقرا وكتفكر انك تهاجر الى كندا، فكنقول لك هذا هو الوقت اللي تقدر تقاد فيه اوراقك، تجمع فيه النقاط ديالك تقدم. ثاني اهم عامل وهو اللغه الانجليزيه، فهي عامل مهم جدا لان هذا النظام اللي خدام به هو نظام ايلت. الا كنتي كتهضر بها والا كنتي كتهضر باللغه الفرنسيه حتى هي فسي بون كتكون ضمنتي نقاط اكثر. ثالث عامل هو مهم جدا واللي هو الدراسه. كل ما كان عندك دبلوم اكثر كل ما كان النقاط ديالك اكثر، فكيكون نقاط اكثر، وهكذا كتكون جمعتي 450 نقطه ديالك او اكثر. واخر حاجه هي الفلوس.
المبلغ المالي اللي كيكون عندك بالنسبه للشخص الواحد خاص يكون في الكونت ديالو 12,000 دولار في الكونت باش يقدر يجي. منين كنقول 12,000 دولار ماشي مثلا اليوم قررتي انك تهاجر الى كندا، دوزتي الامتحان، جمعتي النقط ديالك، لقيتي عندك 450 نقطه، بارفي، مؤهل الى الهجره في كندا، ولكن في الكونت عندك 0 دولار، مشيتي خديتي 12,000 دولار وحطيتيها مره واحده ودفعتي الدوسي ديالك، نقول لك يقدر ما يتقبلش لك الدوسي ديالك بهذه الطريقه، لان المبلغ المالي في الكونت ديالك خاصو يكون عباره عن مبالغ الفلوس كتدخل وكتخرج. بمعنى مثلا انك كتحط كل اسبوعين مبلغ مالي او كل شهر مبلغ مالي، كتحط مثلا 4000 درهم في الشهر، كتخرج منها 500 درهم، 1000 درهم، كتعاود تحط 500 درهم، يعني كتخرج كتدخل المبالغ الماليه ديالك اللي كتكون كتحرك في هذاك الاكونت. بالنسبه الى كنتو كابل، زوجين باغيين يجيو يستقروا، فكيكون المبلغ عن 16,000 دولار لكم بجوج، والى كان عندكم طفل فكيكون المبلغ عباره عن 19,000 دولار. كل ما كثروا الافراد العائله كل ما كتخلص مبلغ اكثر. حتى هذا الموضوع غادي نخلي لكم اللينك ديالو في صندوق الوصف باش تدخلوا وتشوفوا النقاط ديالكم وتحسبوا النقاط ديالكم، تشوفوا تقريبا شحال يقدر يكون عندكم. وهكا كيكون شرح مبسط على لونطري اكسبريس لكندا. وهكا غادي نكون ساليت الفيديو ديالي بشكل سريع جدا عن الاربع طرق للهجره الى كندا. وكما قلت لكم في الاول، نتوما اللي تقدروا تحددوا واش طرق سهله ولا صعبه بالنسبه لكل واحد، واش باغي يجي عن طريق الدراسه او عن طريق الاستثمار او عن طريق لونطري اكسبريس، سا ديبون دو فو شنو باغيين. وكنقول لكم ان حتى حاجه ما صعيبه الى الاراده ديالكم قويه، والا كنتو باغين تحققوا مثلا اذا كان تجيو لكندا هو حلم، فان شاء الله غادي تحققوا الحلم ديالك الا كنتو متاكدين من الحاجه اللي نتوما باغنها وثابرتوا عليها وخدمتوا عليها وديروا بزاف ديال لي ريشيرش، حيت تقدروا تلقاو طرق اسهل، تقدروا تلقاو طريقه مبسطه اكثر وتاخذوا بزاف ديال لي زانفورماسيون. اي ما تنساوش تمشيو للصندوق الوصف اللي غادي نخلي لكم فيه جميع لي لينك ديال المواضيع اللي هضرت عليهم بربعه واللي تقدروا تدخلوا تقدموا فيهم. والروابط كلها من كندا موثوق فيها 100%، ما جبتهاش من عندي، فخديتها من لي سيت ديال غوفرنمون كندا. كنتمنى تخليو ليا الاراء ديالكم في لي كومونتير باش تعاونوني انني نقدر ناميليوري راسي، نقدر نعطي اكثر. اللي عندكم كما ديما اسئله في هذا الموضوع اللي هضرت عليه، او لا اسئله اخرى بالنسبه للهجره الى كندا، خليو ليا دي كومونتير غادي نحاول نجاوبكم واحد بواحد. اي كما ديما كيوصلوني العديد من الاسئله عن طريق الانستغرام اللي غادي نخليه لكم هنايا، تقدروا حتى هو تواصلوا معايا فيه، وغادي نحاول انني نجاوبكم او ندير فيديو شامل للاسئله ديالكم ونجاوبكم فيه. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. نتمنى ما نكونش طولت عليكم، وتهلاو في راسكم.